أهلا بكم. قضية التغيرات المناخية هي لها أهمية أولية على ساحة الدولية، وأصبحت تحتل مكانة بارزة على جدول أعمال الهيئات الدولية والمؤتمرات، وفرضت نفسها كقضية رئيسية خاصة في أعقاب حرائق غابات الأمازون والتي دمرت أجزاء كبيرة منها. وتعتبر الدول الصناعية الأطراف الرئيسية المسببة للتغير المناخي من خلال الانبعاثات الناجمة عن الاعتماد على الوقود الإحفوري كمصدر رئيسي للطاقة، ويتركز على النفط والفحم والغاز، بينما يقتصر مساهمة الطاقة البديلة من الوقود النظيف على مساهمة قليلة من الطاقة الشمسية والرياح، وهو ما يؤدي إلى ارتفاع درجة حرارة الأرض بصفة عامة ودرجة حرارة حوض البحر الأبيض المتوسط بصفة خاصة، حيث يشير تقرير التقييم المتوسطي الأول الذي صدر مؤخرا عن برنامج الأمم المتحدة للبيئة إلى أن تغير المناخ في منطقة حوض المتوسط يسري بوتيرة أسرع من الاتجاهات العالمية، حيث يرتفع بمقدار 3 درجات و18 درجة إلى 6 درجات و15 درجة المئوية بنهاية هذا القرن، ما لم تتخذ إجراءات جدية للحد من هذا التغير. ولهذا يسعدنا أن يكون معنا الدكتور هاني عبد السلام، أستاذ البيئة والبيولوجيا البحرية بكلية العلوم بجامعة بنها. برحب بحضرتك معنا. استاذن حضرتك ومشاهدينا نذهب إلى هذا التقرير ثم الحوار. من جديد، الأمم المتحدة تدق ناقوس الخطر بشأن التغيرات المناخية التي باتت أمرا واقعا يفرض نفسه على كوكب الأرض. ففي تقرير أممي صدر مؤخرا بشأن تقييم المخاطر المناخية على حوض البحر المتوسط، أشارت المنظمة إلى أن تغير المناخ في حوض المتوسط يحدث بوتيرة أسرع من الاتجاهات العالمية بمقدار 1.5 درجة مئوية، مؤكدة أنه قد يرتفع إلى 6.5 درجات مئوية بنهاية هذا القرن ما لم تتخذ إجراءات جدية للحد من تغير المناخ. وترجع الزيادة الحالية في المتوسط السنوي لدرجة حرارة الهواء إلى تعرض حوض المتوسط إلى عدد من المخاطر والكوارث الطبيعية، بما في ذلك الزلزال وانفجارات البراكين والفيضانات والحرائق والجفاف، فضلا عن عدم وجود استقرار اجتماعي ملموس في الإقليم، إضافة إلى مشاكل النزاعات والهجرة. وفي هذا السياق المعقد تنشأ العديد من التحديات الناجمة عن تغير المناخ، بما في ذلك موجات الحرارة المتزايدة والجفاف الشديد وزيادة وتيرة وتكرار الأحداث المناخية غير المعتادة وارتفاع منسوب مياه البحر. التحذيرات الأممية تطرح قضية الموارد الطبيعية وسبل الحد من تدهورها وتحقيق التنمية المستدامة، حيث يشكل الاحتباس الحراري ظاهرة كونية، ويعني ارتفاع درجة حرارة الأرض تدريجيا بسبب زيادة نسبة الغازات الدفيئة والتي تعمل على امتصاص الأشعة تحت الحمراء الصادرة من أشعة الشمس. كما أن ارتفاع متوسط درجات الحرارة هو ما تسبب في ذوبان الثلوج والجليد، ونتج عنه زيادة مستوى سطح البحر بمقدار 19 سنتيمتر. الاستمرار المضطرد في ارتفاع درجة حرارة الأرض خلال العقدين القادمين سوف يؤدي إلى كارثة، كما أن الفيضانات وذوبان الثلوج قد يؤدي إلى وفاة الآلاف من الأشخاص على مستوى العالم، وربما تصل المحصلة إلى 250 ألف شخص سنويا بداية من عام 2030، وذلك وفقا لمنظمة الصحة العالمية نتيجة للكوارث المناخية والأوبئة الناجمة عنها. كما تتعرض الصحة العامة في بلدان حوض المتوسط لعدد من المخاطر المتزايدة، مثل موجات الحر وحالات شح الغذاء والماء وانتشار الأمراض. كما تقدر منظمة العمل الدولية خسائر الاحتباس الحراري بمقدار 2.4 تريليون دولار في عام 2030، مع توقع بخسارة أكثر من 80 مليون وظيفة بسبب تزايد الحر في قطاعات الزراعة والبناء. وتبدو الجهود الدولية لمكافحة الظاهرة متواضعة للعمل على خفض الانبعاثات
ولكن تقرير التقييم المتوسطي الأول يلخص حل الأزمة في ضرورة توجه جميع البلدان في البحر المتوسط إلى تملك القدرة على تخفيف تغير المناخ من خلال تسريع التحول في مجالات الطاقة النظيفة والمتجددة والانتقال إلى الاقتصاد الأخضر لحماية المناخ وإنقاذ كوكب الأرض من الخطر. دكتور هاني عبد السلام، أستاذ البيئة والبيولوجيا البحرية بكلية العلوم جامعة بنها، هل التغيرات المناخية هي تطورات طبيعية لحالة المناخ في جميع أنحاء العالم، أم أن هناك من يتلاعب بالحركة المناخية على مستوى العالم من الدول الكبرى؟ هو لازم نعتبر ان على مستويين، مستوى الاول على مستوى العالم، والدول الكبرى هي اللي بتتحكم في هذا الموضوع على اساس ان هي اكبر دول منتجه في العالم، سواء امريكا، الصين، اليابان، الهند، دول كلهم بيتحكموا في الجلوبال وورمنج او الاحتباس الحراري على مستوى عالمي. لكن في مستوى محلي ايضا يجب ان الدول في كل منطقه، كل اقليم يقدر يظبط نفسه ويشوف ايه مشاكله ويقدر يقلل شويه من الاحتباس الحراري اللي بيسببه الدول الكبرى. طب دكتور، لماذا منطقة البحر الأبيض المتوسط بالذات هي الأكثر تأثرا بالتغيرات المناخية؟ لا، مش هي بس، احنا ممكن نشوف اماكن اخرى في اسيا مثلا، اماكن اخرى في امريكا الجنوبيه، لكن احنا بنتكلم على منطقتنا. فمنطقه البحر المتوسط اساسا في 24 دوله بتطل على البحر المتوسط، دوله وارض، يعني مثلا مونت كارلو وغزه، كل الاماكن دي كلها بتعمل انبعاثات حراريه ورهيبه وحاجات وتلوثات، كل الدول ال 24 دول بيرموا كل الملوثات الصناعيه بتاعتهم في البحر، كلهم بيولدوا كهرباء من حرق الوقود الحفري، كلهم طبعا عندنا بتنقسم البحر المتوسط لشمال وجنوب، الشمال اللي هو المتقدم الاوروبي، وطبعا الجنوب احنا ما بنقولش هو متقدم، لكن كل الصناعات اللي موجوده في الدول اللي هي في جنوب البحر المتوسط برضه بترمي كلها في البحر. يعني احنا مثلا خلينا نقول مصر اكثر من 25% من الصناعات المصريه موجوده في منطقه اسكندريه بس. فاذا كل السواحل اللي على البحر المتوسط كلها بتعمل انبعاثات حراريه وتلوثات رهيبه. وبعدين البحر المتوسط محدود جدا، حتى لو هو بحر كبير لكن هو محدود جدا، قدرته على تجديد المياه بتاعته بتاخد 100 سنه بالكامل. طيب يعني هل الصناعات الملوثه او الاشد تلويثا للبيئه تتركز في شمال المتوسط ام في جنوب المتوسط؟ لا، بتتركز في شمال المتوسط. بس الفكره ايه؟ ان ممكن في شمال المتوسط عندهم مقاييس في السوق الاوروبيه والاتحاد الاوروبي عندهم مقاييس معينه، فممكن اما يجي يرمي مثلا ايه الصرف الصحي في البحر لازم يعالجها. لكن في الجنوب ما فيش كل دوله من دول الجنوب لها مقاييس مختلفه الى حد ما. هو لازم يبقى انا مش عايز اقول طبعا ان الدول الاتحاد الاوروبي يعني 100%، لكن الى حد ما ملتزم بالمعايير البيئيه. الجنوب مش ملتزم، رغم ان هو طبعا صناعيا اقل من الشمال. طيب هي المعوقات التي تحول دون استخدام الطاقه النظيفه بديلا عن الوقود الاحفوري؟ حضرتك ده موضوع كبير جدا، وموضوع اولا ان في لوبي على مستوى العالم انه مش قادر يتخلص من الوقود الاحفوري اللي هو البترول والغاز والفحم. فده كل ده يعني هل احنا نتخلص منه فجأة كده؟ طب والاقتصاديات اللي شغاله والدول اللي شغاله بالاقتصاديات بتاعتها والشركات وكل الكلام ده كيف يتخلصوا؟ المفروض انها تبقى العمليه تدريجيه حتى ندي فرصه للشركات وللدول المنتجه للبترول انها تقدر تبحث عن الطاقه النظيفه تدريجي، حتى لا هيبقى يعني مثلا الدول المنتجه للبترول اللي هي دلوقتي من اغنى دول العالم هتحاول انها تبقى دول مفلسه. ازاي هي فهي مش عايز اقول متواطئه، هي متفقه مع الشركات ان هي ما تتخلصش من الوقود الحفري. يعني احنا سمعنا مثلا ان السيارات الكهربائيه تم اختراعها بل واستخدامها في فتره الاربعينيات، ولكن كبرى المصانع في الدول الكبيره قررت ان توقف تصنيع هذه السياره الكهربائيه حتى لا تفلس شركات البترول والطاقه الاحفوريه.
ما مدى صحة هذا الكلام؟ الى حد ما صحيح، لان حضرتك حتى خلي بال حضرتك دلوقتي في سيارات كهربائيه في كل دول العالم، او اللي هي الدول اللي بتنتج، ما زالت اسعارها يعني مش متناول الناس كلها، وعايزه غاليه شويه جدا جدا، يعني مش غاليه شويه شويتين يعني. فحضرتك دي عايزه ان نتحول. بص حضرتك زي كل التكنولوجي كانت موجوده، مثلا زي الكاسيت تحولنا والغناء ومش عارف ايه. بص حضرتك اللي هيقضي على الوقود الحفري ان احنا نتحول الى التكنولوجي استخدام الطاقه الشمسيه والطاقه المتجدده تدريجي. انا مش متخيل ان هو هيحصل مره واحده، لكن احنا دلوقتي في مرحله داخلين فعلا في استخدام الطاقه المتجدده والطاقه النظيفه، ده ما فيش جدال، وده حاجه مبشره يعني. طيب في تعبير انتشر ان احنا عايزين نتكيف مع التغيرات المناخيه، كيف يمكن تطبيق هذا التعبير علميا وعمليا؟ هو طبعا حضرتك علميا وعمليا هو المفروض ان يبقى عندنا سياسات، والسياسات دي انا مبسوط جدا في التقرير ان هو بيقول الاقتصاد الاخضر. يجب ان احنا تدريجي نتحول، يعني برضه كل حاجه مش ممكن هتحصل بين لازم نتحول الى الاقتصاد الاخضر. الاقتصاد الاخضر يعني ايه؟ يعني توعيه في التعليم، في المدارس، في مراكز الابحاث، في صناعه القرار، في المراكز، حتى في المراكز الحكوميه. يعني انا اسمح لي، يعني انا اتكلمت مع حضرتك قبل كده، هل في مبنى التلفزيون في حد بيحسب الانبعاث الكربوني بتاع المبنى ده؟ ما حدش بيحسب. لازم كل مبنى وكل مبنى حكومي وخاص يتحسب الانبعاث الكربوني. لما يحسب الانبعاث الكربوني لقيته مثلا بيطلع مثلا 10 طن في السنه او حاجه، ممكن اخليها تدريجي لغايه ما يبقى 0 طن. فده مهم جدا ان احنا نحسب. لغايه دلوقتي دي مش موجوده، وواضح ان يعني الثقافه دي مش موجوده. لازم كل مؤسسه يبقى عندها حد بيحسب او حد يحسب لها، وهكذا نبقى بالشكل ده. يتفق مع السياسات ايضا. البنوك لما تيجي، انا حاليا سمعت يعني، ما اعرفش حقيقي ولا مش حقيقي، ان البنوك تتحول الى القروض الخضراء. القروض الخضراء بدل ما نعمل قرض لسياره بنزين، نعمل قرض لسياره هايبرد اللي هي كهرباء وبنزين، او بعد كده سياره كهربائيه. فبالشكل ده احنا تدريجي هنقضي على هتبقى تتحول الى سياسات، تبقى ثقافه، تبقى سلوك للناس. انا مش متوقع طبعا ان ده يحصل بين 10 15 20 سنه، لكن بيحصل تدريجي، لان الجيل الجديد كله واعي بهذا. وطبعا النت والثقافه وكل الكلام ده. وحضرتك التقرير ده رائع جدا جدا جدا، وفيه الاقتصاد الاخضر، وطبعا في حاجه اسمها التحول الى السياسه الخضراء، وايه معايير السياسه. حضرتك اشرح لنا بقى كل حاجه لو سمحت. هو يعني هتبقى السياسه خضراء. يعني زي ما بقول لحضرتك، انا لما اجي اخد قرار، انا طبعا عايز اقول لحضرتك حاجه، احنا عندنا في قوانين البيئه هنا في مصر كلها فيها حاجات كده كويسه جدا، لكن ما زالت محتاجه انها تتحول الى الاقتصاد الاخضر والى السياسه الخضراء. السياسه الخضراء ان احنا كل قرار يتاخد سياسي او اقتصادي او اجتماعي نشوف وراه ايه هيتحول يؤدي الى انبعاث كربون. طب انتاج مثلا البرتقال مثلا بيؤدي قد ايه لانبعاث الكربون؟ طب ايه السبب من انبعاث الكربون بتاعه مثلا؟ طبعا كل المنتج، سواء البرتقال، سواء منتج صناعي، سواء منتج حضرتك تعرف ان انتاج الماشيه بيؤدي الى ايضا انبعاث غاز الميثان، وغاز الميثان ده جزء من اللي بيؤدي للاحتباس الحراري. فكل ده لازم يتحسب، ونتحسب ونقرر ازاي نقلله وازاي نتخلص منه. ويبقى فده لسه احنا بعد جدا. لكن حضرتك في دول زي السويد وزي كوريا الجنوبيه، ودي من 2008 او حتى المانيا، الدول دي كلها كل ده بيتحسب. وبقى في حاجه اسمها المنتج الاخضر. المنتج الاخضر يعني مثلا لما نيجي نصدر للدول الاوروبيه المنتجات بتاعتنا، هل ماذا تفعل؟ المنتج ده جزء منها الويست او الجزء اللي هو هيتخلصوا منه في هناك، لازم لما يدفن هناك هيؤدي الى مشاكل بيئيه ولا لا؟ فكل ده هو يجي هنا يشوف انت بتنتج البرتقال ازاي، بتنتج القطن ازاي، بتنتج كل انتاجك هنا. يبقى في شركه، هو مش بس بياخد المنتج النهائي، لا ده بيشوفه من اول ما ينتج لغايه ما يطلع يتعبأ، لغايه ما هيوصلوا، عشان هو هيتخلص من جزء منه هناك في الارض بتاعته. وكل ده جزء مهم، ده مش موجود. الثقافه دي مش موجوده لسه، كل ولا القوانين بتاعتنا بتحكمها. فدي عايزه، انا ما بقولش ان هي يوم وليله، محتاجه ثقافه، محتاجه قوانين، محتاجه تعليم. طيب يعني نسمع من سنوات ان درجه حراره الارض بترتفع
ان ارتفاع درجة حرارة الارض سيؤدي الى ذوبان الجليد في القطبين الشمالي والجنوبي، وبالتالي ترتفع مستويات البحار والمحيطات وتغرق المدن الساحلية تماما. يعني حتى كان في حد بيهزر يعني بيقول ان ايه بعد كده الناس هتروح تصيف في طنطا لان اسكندريه والشاطئ الشمالي ده كله هيختفي. ما مدى صحه هذا الكلام ولا ده بيشوبه مبالغات؟ لا هو بص حضرتك ان احنا بنحرق كل سنه على مستوى الكره الارضيه كلها، البشر اللي عايشين اللي هم 7.5 بليون انسان بيحرقوا ويطلعوا كذا طن في الجو. هذا الكذا طن دول بيؤدوا لارتفاع درجه حراره سنويا كذا، كل 10 سنين كذا. فاحنا لو استمرنا على هذا المستوى احنا هيبقى زي التقرير ما بيقول ممكن بين 3.5 ل6 درجات عاليه اعلى من، تخيل حضرتك مثلا القاهره دلوقتي في المتوسط احنا مثلا تقريبا 37 حاجه زي كده. حضرتك لو زاد 6-7 درجات هتبقى 45 على طول، يعني مش هتنزل 37 دي في المتوسط ده في اليوم ده مثلا في السنه. فده معناها حاجه خطيره يعني. فده حتى في القطب الجنوبي وفي القطب الشمالي هيؤدي لذوبان الجليد، هيرتفع يعني درجه. حتى حضرتك دلوقتي القلب السويسري كان بيبقى عندها في سياحات في الشتاء بحيث في الشتاء يبقى فيه جليديه تزحلق على الجليد. مفيش دلوقتي يعني تبقى قليله فتره صغيره اسبوع مثلا 10 ايام، لكن زمان ممكن كانت تقعد شهرين حتى في لبنان كمان. فحضرتك ده حاجه مش كويسه يعني. فهتؤدي الى ذوبان المياه لكل في القطبين الشمالي والجنوبي، وتؤدي الى ارتفاع مستوى المياه، ممكن تغرق بقى زي مثلا المناطق الواطيه زي مثلا دلتا النيل واجزاء من اسكندريه والساحل الشمالي. ده هنا في مصر يعني، ده تقارير موجوده احنا بنسمع الكلام ده من سنوات عشرات السنين. وحضرتك مثلا زي الميسيسيبي في امريكا وكل الاماكن اللي هي الواطيه دي بالنسبه للبحر يعني. طب كيف يمكن مواجهه هذه الامور الخطيره؟ يعني غرق المدن الساحليه ازاي نواجهه ونقاومه حتى نحافظ على هذه المدن اللي بتمثل قيمة يعني سكانية وإنتاجية وأشياء كثيرة جدا؟ يعني اسكندرية دي العاصمة الثانية لمصر يعني. نعم. بص على مستويين، احنا المستوى العالمي لو احنا خدنا طبعا كانت اتفاقية المناخ سنة 15 ان كل الناس تلتزم، العالم كل دول العالم تلتزم بمعايير معينة. هذه المعايير تخلينا نقلل درجة الحرارة جدا بنهاية هذا القرن توصل 1.5 او اقل. لكن ما زال يعني حتى احنا فات دلوقتي حوالي 6 سنوات، انا شايف ان ما فيش التزام سواء من الدول الصغيره ومن الدول الكبيره. لان لازم نبدا بالفرد ونبدا بالمحليه. للاسف الاقتصاد هو الذي يحكم سياسه البيئه النظيفه يعني. ما تيجي تتكلم مع الدول الكبرى يقول لك لا ده انا بحافظ على معدلات نمو، ده كده انت هتعمل عندي بطاله، ده كده انا مش هيبقى عندي انتاج. فبالتالي هو يحافظ على مصالحه، وبالتالي ايضا الدول الصغيره بتتصرف من هذا المنطلق. اذا ما هو العمل؟ لا حضرتك، لا يعني حضرتك دلوقتي امريكا رجعت، ده بعد ترامب ما مشي بقى. بايدن هو اللي رجعها لاتفاقيه يعني اذا هي يعني هيدفعوا فلوس كتيره جدا عشان يحولوا المصانع دي انها ما تطلعش كربون. الصين دلوقتي بتعمل حاجه اسمها الحضاره البيئيه، بتتخلص هي سنة 2060 الصين بالكامل هتبقى متعادلة كربون، يعني مش هتبقى بتطلع في الجو زيرو كربون. هي عاملة حسابها على كده. فإذا ادي دولتين، أكبر دولتين منتجين للصناعيتين في العالم بيدخلوا. صحيح المصلحه بتحكم، لكن ايضا المصلحه تحكم ان هم يتخلصوا من الكربون. اذا ما تخلصوش من، يعني حضرتك لو خدنا بالنا في ايام ترامب على الاقل 3 هاريكانز جم هيوستن وجم تكساس وجم مش عارف ايه ودمروا بمليارات الدولارات. كلنا شفنا الكلام ده نتيجه للاحتباس الحراري. كل ما يزيد الاحتباس الحراري كل ما هتتدمر الدول بما فيها الصين بما فيها. اذا مصلحتهم ايضا اهم من هم يطلع الكربون. هو خلاص مرحله ان هو يتقدم صناعيا وينمو بسرعه خلصت. دلوقتي مرحله ان انا احافظ على وانه نمو صحيح وليس نمو غير صحيح. طيب بسد ان حضرتك معنا على الهاتف الدكتور محمد كفافي رئيس المجلس العالمي للاقتصاد الاخضر. دكتور، احيانا يستمع الناس الى تعبير الاقتصاد الاخضر وربما لا يفهمونه. ببساطه حضرتك تشرحه تقول ايه؟
اهلا وسهلا بحضراتكم وشكرا للاتصال. عرضنا كذا مره هذا الموضوع وفي لقاءات تلفزيونيه، ولكن هو الاقتصاد الذي يعني يؤدي الى احداث خلق فرص عمل جديده. خلي بالك وبقول لك كلمه كويس قوي عشان ده اقتصاد، يعني بيخلق فرص عمل، بيحافظ على الموارد او يعظم كفاءه الموارد، وفي نفس الوقت يحافظ على البيئه. وهذا هو المفهوم الاقتصادي الحديث. الاقتصاد القديم اهمل البعد البيئي والبعد الاجتماعي. لكن اللي هو الاقتصاد المفاهيم الدوليه اللي زي ما حضرتك سامع الزميل الفاضل بيتكلم، انما زي النهارده امريكا بتاخد بالها، الصين بتاخد بالها، اصبح لا ما بقاش ينفع لا البعد البيئي ولا البعد الاجتماعي، لان في حاجه اسمها عندنا اسمها خسائر بيئيه. زمان ما كناش بنحسبها، النهارده بتحسبها بالتريليون. على مستوى الوطن العربي احنا بنعدي ال 200 مليار دولار، ده اقل رقم خسائر بيئيه فقط بنخسرها. فهو اصبح لما نتكلم عن البيئه طول ما احنا حولناها لفلوس وبنتكلم في خسائر، اذا تقليل هذه الخسائر اصبحت فلوس، وفي نفس الوقت واحنا بنعمل مشروعات او بنعمل انجازات معينه ناخد بالنا ان احنا بنخلق فرص عمل. طب ما هي فرص مصر يا دكتور في مساله الاقتصاد الاخضر؟ من افضل الدول اللي في المنطقه كلها، في الاقليم كله مصر، موقعها الجغرافي افضل سطوع شمسي في العالم، وبتقدر تتحول لطاقه شمسيه 100%. عندنا 100 بس مخلفات كده نعيد تحويلها لمخلفات، بالعكس مشروعات كتير جدا جدا نقدر نحافظ عليها ونقدر ننميها، تقدر تحول مصر لاقتصاد اخضر بما يخلق فرص عمل، بما يعظم الانتاج المحلي، في نفس الوقت يقلل الخسائر البيئيه بتاعتنا ويحافظ على الصحه العامه. طب استخدام الطاقه النظيفه يحتاج الى تمويل، من اين تاتي دول العالم الثالث بالتمويل حتى تتحول من الوقود الاحفوري الى الوقود النظيف؟ دلوقتي في بنوك عالميه كتير جدا والبنك الدولي والتمويلات موجوده يا فندم. الفكره هي ليست التمويل بقدر ما هو الايمان بالموضوع. احنا مشكلتنا غير لحد النهارده في ناس غير مؤمنه بالموضوع ده. ايماننا بالموضوع وان احنا نبقى عارفين فعلا ان الكلام ده ليس رفاهيه، بل بالعكس ده ضروره ملحه لحمايه الاجيال الحاليه القادمه من دمار بيئي هيؤدي الى يعني عودتنا الى زي ما انا بقول يعني الاقتصاد الاخضر ليس رفاهيه، بالعكس ده هو يا اما هنعود للحياه البريه مره اخرى، لان هيبقى في نقص في الموارد، في تدمر في المناخ. فالقضيه النهارده ايماننا بقيمه المشروعات دي، ده اللي هيخلي القيمه الحقيقيه ويعظم الاقتصاد الاخضر في البلدان الناميه. وليس حكر زي ما بقول الاقتصاد الاخضر مش حكر على البلدان الاقتصاديه فقط، بل بالعكس البلدان الناميه عايزه اكثر، لان ابسط حاجه في الاقتصاد الاخضر هو تعظيم كفاءه الموارد. طب تعظيم كفاءه الموارد دي اكبر دول بتهدر مواردها هي الدول الناميه. طيب ما هي قصه حرائق غابات الامازون اللي احنا كنا بنشاهدها في نشرات الاخبار؟ يعني ولماذا لا تستطيع دوله زي البرازيل يعني وهي ناهضه اقتصاديا ان تسيطر عليها؟ فندم الكوارث الطبيعيه والمشاكل البيئيه دي مش طبعا يعني حاجه زي بالظبط الفيضانات وزي السيول زي البراكين، دي تبقى كوارث طبعا بيحاول يحتويها جزء، لكن ما يقدرش. اخماد النيران ده قصه بتتكلم في ملايين الاشجار يا فندم. انت بتتكلم في طاقه احتراق يعني تفوق بتبقى مهمه على الارض يعني. هل هي بفعل فاعل ام بسبب ارتفاع درجات الحراره؟ لا، ارتفاع درجات الحراره وفي خلل بيئي طبعا. خلل بيئي بيؤدي للمشاكل دي، الكلام ده حديثا ما حصلش قبل كده ليه؟ وبيحاول يعني بيقولوا اكتشفوا بعض الطيور بتنقل النيران دي من غير ما تاخد بالها، يعني في اخطاء كتير طبعا بتحصل. الاهم من كده برضو يعني سيبنا من غابات الامازون، احنا بنتكلم حتى في مصر. في مصر الرئيس اطلق مبادره مهمه جدا دلوقتي، توجيهات لوزير الزراعه. احنا فعلا في مصر محتاجين غابات، تاخرنا فيها سنين. احنا برضو محتاجين نعمل غابات شجريه، لان مصر والسعوديه واليمن اقل دول العالم نصيب الفرد في عدد الاشجار. يعني احنا تقريبا يعني مشكلتنا كارثيه في مصر في الدول ان عدد نصيب الفرد اقل من شجره، في دول نصيب الفرد اكثر من 1000 شجره. احنا نصيب فرد اقل من شجره، احنا ما كملناش 100 مليون شجره. انت متخيل حضرتك؟ فطبعا احنا محتاجين غابات شجريه عشان يبدا يمتص الاكسجين اللي القانون ونطلعه بكميات هائله سنويا، لان احنا عندنا مشكله بيئيه خطيره. يعني نبدا بنفسنا بس، مش عايزين نتكلم على مستوى الجلوبال، نتكلم على مستوى الوطني الاول. طب حضرتك قلت عبارة في كلامك يعني اعتقد انها مهمة جدا، لما قلت قضية البيئة والتغير المناخي بتحتاج حد يكون مؤمن بيها. يعني
ماذا تفعل مع بعض الشعوب خصوصا في العالم الثالث الذين يعني بيلقوا القمامة في الأنهار والترع وأيضا الحيوانات النافقة، بل وبعض المصانع تلقي صرفها الصناعي والصحي في الأنهار الدولية ومنها نهر النيل؟ دائما بقولها في المنتديات وفي المؤتمرات العالمية يا جماعة، التحول لأي نظام بيحتاج حاجتين: العصاية والجزرة. لازم يبقى في عقاب لهذا الكلام، وعندنا شرطة البيئة، وعندنا شرطة البيئة غير مفعلة جيدا. في شرطة على فكرة اسمها شرطة البيئة، المفروض الجهاز تتحرك. يعني النهارده انا رحت اشتكيت واحد بيحرق زباله في الشارع، ما اعتقدش الشرطه هتتحرك. لا، احنا محتاجين شرطه بيئة تتحرك، يبقى وفي نفس الوقت عندنا حافز. الحافز هو ايه؟ اللي عندنا قمامه ليه؟ لازم نخلق سوق اخضر. طبعا انا بشكر القياده السياسيه، بقت الرئيس النهارده بقى يتكلم على الاقتصاد الاخضر، والراجل بدا يتكلم في هذه اللغه النهارده مشكورا، ولسه في المؤتمر بدا يتكلم. احنا بنطلب التحول، ده شيء عظيم من رئيس الجمهوريه اعلى منصب في الدوله يتحدث بهذه اللغه. ده انا سعيد بهذا الكلام. انا لما كنت من 4-5 سنين بقول الكلام ده كانت الناس ما بتسمعوش. النهارده انا سعيد ان بسمع رئيس الجمهوريه يوجهه. الحكومه تاخد اجراءات، ولكن برضه لسه بنتحرك على استحياء. لا، احنا عايزين نخلق حاجه اسمها سوق اخضر، جرين ماركت. يعني ايه سوق اخضر؟ يعني النهارده عندنا مشكله القمامه، حلها بسيط جدا، ان احنا نخلق سوق للقمامه. نقول والله يا جماعه، وبقول من داخل هذا المنبر، احنا هنعمل مشروعات تحويل القمامه الى طاقه. هشتري الكيلو وات كهرباء بجنيه. هتلاقي القمامه اختفت من مصر. هي المصيبة أن هناك من اعتاد على القبح واعتبر القبح جزءا طبيعيا من حياته اليومية للأسف، وقد يكون من هؤلاء يعني ناس متعلمين ومعهم درجات علمية وخلافه. مش كده بس، طبعا ده العقاب، لكن دي القمة العصاية. طب الجزرة ما انا هعاقب، بس الناس هتبقى قيمتها فين؟ احنا عندنا مليارات الأطنان من القمامة تراكمات سابقة سنوات. إلى متى؟ آن الأوان نبدأ التوسع في مشروعات تحويل القمامة إلى طاقة. بس النهارده لما يجي المستثمر يعمل المشروع ده بيطلع له 50 المشكله. الموافقات، الاسعار، لا، عايزين نحفز، لان احنا عندنا كوارث بيئيه وامراض بتجيلنا كتير جدا من القمامه. ده سمعنا مره ان يعني تقريبا مش عارف اليابان او الصين كانت هتستورد القمامه بتاعتنا، وفي ناس قالوا لا ما تاخدهاش. انا طبعا استغربت كمواطن. يعني انتوا فرحانين قوي بقصه القمامه دي يعني ولا ايه؟ لا، الكلام ده كلام مش حقيقي، ممكن يكون هيفصلوها بياخدوها. بالعكس، ايطاليا ومن اكبر الدول الصناعيه بتدفع فلوس على تصدير القمامه. انت متخيل؟ يعني اللي يصدر القمامه عندها تديه فلوس دي بالدولار، 150 دولار على ما اتذكر. يعني انت بتدفع فلوس كتير. بالعكس، القمامه مشاكل العالم كله. بس احنا بنحاول نحلها ازاي؟ بنحسبها ازاي؟ هي بتخسرنا كام وهنفيد بيها بكام؟ بس المعادله كده. احنا مش كده بنبص المعادله باليمين بس، هتفيدنا بايه؟ لا، بحسب برضه ضيف عليها هي بتخسرك قد ايه كل سنه؟ بتعمل لك امراض وسرطانات وفشل كلوي وحرائق القمامه اللي بتبقى حوالين القاهره دي بتعبق الجو بريحه مش حلوه وبتعمل اختناق عند البعض. قد ايه؟ احنا مشكلتنا في مصر يا فندم، دايما بقولها من هذا المنبر، نحتاج الى قانون اسمه قانون المحاسبه البيئيه، وليس قانون البيئه، اسمه المحاسبه البيئيه. يعني ايه المحاسبه البيئيه؟ المحاسبه البيئيه، وليس قانون البيئه. قانون البيئه موجود بقاله اكثر من 10 أو 20 سنه. انا بتكلم قانون المحاسبه البيئيه عباره عن ايه؟ قانون يحسب الخسائر البيئيه لكل منشاه وكل نشاط. قانون ملزم. بقول الشركه دي خسرت مصر، مصنع اسمنت، صحيح دفع ضرائب 100 مليون دولار سنويا ولا 100 مليون جنيه، بس خسر مصر صحيا 300 مليون. حقيقي يعني نرجو ان تكون النظره لمثل هذه الامور نظره شامله وعميقه وليست نظرة سطحية. أشكرك شكرا جزيلا الدكتور محمد كفافي رئيس المجلس العالمي للاقتصاد الأخضر. برجع لحضرتك ضيف الكريم دكتور هاني عبد السلام أستاذ البيئة والبيولوجيا البحرية بكلية العلوم بجامعة بنها. يعني الضيف الكريم عبر الهاتف طرح يعني اقتراحات جميلة جدا. حضرتك كيف يمكن أن نفعل هذه الاقتراحات؟ حضرتك عندنا حاجتين مهمين جدا. التعليم، عن طريق التعليم ده لازم في جميع الكليات. هو مش كفايه بس ان احنا ندرس طب وندرس هندسه وندرس علوم، مش طب ايه قيمه ده؟ لكن اساسا ده في الجامعات وبرضه في المدارس يعني. ولكن اساسا الطالب بيخرج من جنب المدرسه او جنب الجامعه جنبه
زي ما حضرتك بتقول قمامه قد كده وكل في اعتياد للقبح بالظبط كده. يعني في ناس بقت يعني يمكن لو جم شالوا القمامه يقول لك هم شالوها ليه؟ لا حول ولا قوه الا بالله. فحضرتك برضه ده جزء، فالجزء التعليمي وان الناس تحس او الشباب الصغير يحس ان ده عايز يتغير. ده نمبر 2. الاعلام، حضرتك زي حضرتك احنا هو في برنامج اعلامي بيشارك في صناعه الراي العام. لازم نستمر على طول لان الوعي الغائب ده لازم يعود حتى يستطيع التغيير. ما هو فعلا للاسف يا دكتور في مساله اعتياد القبح خلت بعض الناس تعتبر ان النظافه والجمال والحفاظ على البيئه ده شيء كماليات وترفيات، يعني احنا كفايه علينا ناكل ونشرب ونتجوز ونخلف والدنيا كده زي الفل. بس كده يعني فين الحضاره؟ ما هو الحضاره تساوي النظافه. في ناس فاهمها غلط يا فندم، في ناس فاهمها ان يبقى عندي طياره وصاروخ وعندي قطر ما اعرفش ايه. الحضاره تساوي نظافه. يعني نظافه ونظام وجمال طبعا. وللاسف فينا قطاعات كبيره تعادي هذه الاشياء المهمه الثلاثه يعني. تمام. يعني حضرتك ده مهم جدا. فاحنا الوعي عن طريق التعليم والوعي عن طريق الاعلام. يعني اذا حضرتك حضرتك بتعمل يعني برامج باستمرار في هذا الاتجاه ده جميل جدا. بس هو كم برنامج موجود؟ انا يعني وفي التعليم هل في موجود الكلام ده في الابتدائي والاعدادي والثانوي والجامعه؟ الحقيقه لسه مش موجود. فحضرتك ده جزء مهم جدا عشان نربي الجيل الجديد على ان في اقتصاد اخضر، على ان احنا ممكن نغير ونتحول الى الطاقه اللي هي المتجدده. وكل ده احنا خلال 20 30 50 سنه ممكن نتحول فعلا عن طريق التعليم والاعلام. وده جزء مهم اللي احنا الاثنين اللي احنا طول الوقت اللي احنا المفروض ان احنا طول الوقت سواء مؤسسات اعلاميه او مؤسسات تعليميه تقوم به. ده الدور المهم جدا اللي احنا نقوم به يعني. ماذا تمثل عودة الولايات المتحدة مرة أخرى إلى اتفاقية المناخ اللي كان انسحب منها ترامب؟ لا الحقيقة دي مهمة جدا. يعني حضرتك هو إيه اللي حصل؟ إن الشركات عشان تتحول إلى إن هي ما تطلعش كربون في الجو تدفع فلوس كتيرة عشان تتحول إلى إنها الإنتاج بتاعها ما يكونش يطلع كربون في الجو. فده طبعا الشركات مش عايزة كده، هي بتطلع إنتاج وبتكسب. يعني انت مثلا بيكسب مثلا 100، طب انت هيكسب 80 او 70 لما بس انت هتطلع ده لو خدت زي ما الدكتور بيقول قبل كده ان ده هيؤدي الى صحه جيده، الى بيئه نظيفه، الى كل ده. فاذا مش هيبقى فيه اللي هي الهاريكانز دي او الاعاصير اللي موجوده دي، مش هيؤدي الى خسائر. فاذا احنا الخسائر اللي مش باينه نتيجه للتحول ده جزء مهم جدا، واللي احنا شفناها في السنين اللي فاتت نتيجه لسه امريكا ما تحولتش. ونفس الحكايه الصين مضطره. يعني حضرتك كل المدن الصينيه كل الناس فيها مريضه، كلها غازات، كلها يعني حضرتك مواد كيميائيه خطره في الجو تؤدي الى امراض كتيره. فكان لازم غصبا عن يعني حضرتك غصبا عن الصين وغصبا عن اليابان ان هم يتحولوا الى الاقتصاد الاخضر والى الاتجاه الاخضر او السياسه الخضراء. ما فيش وجميع دول العالم ما فيش اختيار. هذا الفكره يا عمرو بيه ان احنا يجب ان احنا المدينه زي مدينه القاهره دي نحول كل المدن بتاعتنا تبقى شبه الغابه. يعني ايه الغابه؟ ايه بيحصل فيها ايه؟ ان الاشجار موجوده، الاشجار بينزل منها الورق ده اعاده ريسايكلينج. ما فيش الغابه ما فيهاش ماده سامه خالص، ما فيش ماده سامه الكيماويات المسمه. فاحنا لازم نحول مدننا الى شبه غابه. الغابه دي تؤدي ايه؟ ان هي ما يبقاش فيها اي كربون، كل ده بيمتص ما يبقاش في الجو، والمواد السامه ما تبقى. ده نموذج البيئي اللي هو المفروض الاقتصاد الاخضر يؤديه. ايضا المدينه بتعمل ميتابوليزم او هضم للمواد. يعني حضرتك مثلا المدينه اللي زي لو حضرتك رحت المدن اللي فيها بترول بتلاقي فيها الجو فيه سلفر، يعني واخد بال حضرتك، والجو ليه ريحه. فالمدينه بانتاجها بتبقى هي. فاحنا لازم نؤدي الى ان نتخلص من كل المواد السامه والمواد الخطيره اللي موجوده في المدينه. الشكل ده بدل ما ندفع مليارات في معالجه الناس، لا هندفع مليارات في معالجه البيئه، وكل ده يؤدينا الى حياه افضل من اللي احنا عايشينها. طب عايز اسال حضرتك في حاجه. لما نروح كده نطلع برج القاهره ونبص على الجو نلاقي فيه غلاله سوداء حوالين هواء القاهره. اولا دي جايه منين؟
وهل من الممكن التخلص منها ولا دي بقت امر واقع وعليه ان احنا ما نتكلمش في الموضوع ده خالص يعني ممكن التخلص منها اكيد يعني. اولا ايه سببها يا دكتور؟ هي اولا احنا في القاهره في كم مليون عربيه يعني ده اكتر من البني ادمين يعني ممكن 5-6 مليون مثلا انا يعني تقريبا. فدي كل دول مش كل العربيات دي كمان كلها يعني مش كلها سليمه، كلها معظمها بيطلع كربون في الجو. فدي جزء من اللي بيكون السحابه السوداء دي. وايضا المصانع اللي هي بتاع مولدات الكهرباء ايضا اللي هي صحيح احنا محتاجين الكهرباء لكن كل ده بيطلع في الجو برضه. فاحنا لو جبنا كهرباء من طاقه متجدده مش هيحصل كده، مش هيبقى عندنا فاذا التخلص من السحابه السوداء نتخلص من الكربون. حضرتك الحضاره بتساوي كربون من غير يعني اما يبقى عندي مكيفات انا بستعمل كربون، اما يبقى عندي بس بستعمل سيارات عندي كربون، بستعمل كهرباء بستعمل كربون. كل الحاجات دي تتحول الى الطاقه النظيفه. ما بقاش في كربون، نحاول نخلي المدينه دي متعادله كربونيا، يعني تطلع زيرو كربون. بان احنا نمسك مؤسسه زي ما كان محمد بيه بيتكلم عن ان احنا لازم نطلع بقى قوانين بيئيه ونطلع لكل مؤسسه. يعني مثلا طب ما اكثر القوانين ولكن اين التنفيذ؟ تلك هي المشكله. خلينا نقول مبنى الاذاعه والتلفزيون ده هنحسب له كربونه بيطلع قد ايه ونعمل له خطه لغايه ما يطلع صفر كربون. مبنى ماسبيرو هيطلع كربون من ايه يا دكتور؟ حاجات كتيره جدا. ما هو بيستعمل زي ايه؟ ما هو ازاي كميه الكهرباء اللي بيستعمل ده ارسال موجات كهرومغناطيسيه وحاجات كده. الكهرباء اللي استعملها ده في حته تانية بيطلع كربون. فاحنا في محطه الكهرباء اللي جايه منها بنحاول نخلي المستعمل كهرباء متجدده بالطاقه متجدده فيقلل النسبه. فهو مشارك اكيد مشارك وكل البيوت مشاركه فيها جدا. يعني احنا مش عايزين نقول بس ناخد كهرباء معناها ان انا بطلع كربون، فلازم اقلل استخدام الكربون ده جدا جدا. مجرد ان انا البيت عندي بيشتغل بالكهرباء طبعا ده انا كده بطلع كربون اكيد. اكيد بس يعني في اي مكان بتاع ده بالاضافه. لا معلش حضرتك انا ما اعرفش ممكن حد مثلا بيعمل حاجه بيطلع دخان بيطلع يعني مثلا حد عنده مطعم عنده حاجات زي كده. فحضرتك يعني حتى المؤسسات الحكوميه الثانيه يعني زي مثلا مجمع التحرير ممكن يكون بيطلع كربون. فبرضه هو دلوقتي فاضي ما فيش في حد لا انا بتكلم هو فول يعني هو ما كان شغال ما كان شغال. فحضرتك لازم كل المؤسسات دي نحاول نخلي الكربون بتاعها يعني انا لما احول مبنى الاذاعه والتلفزيون ده على طاقه متجدده كده انا قللت زي طاقه الشمس الطاقه الشمسيه خلاص انا قللت الكربون خالص اللي بيطلعه في الجو. طب الطاقه المتجدده واحنا يعني دوله مشمسه طوال العام يعني ممكن تدينا قد ايه من الكهرباء كهرباء نظيفه؟ حضرتك احنا بنقع في حزام الشمسي. مصر فيها اكبر كميه طاقه شمسيه بتقع على سطح الكوكب. يعني احنا اغنياء جدا بالطاقه. في مزرعه شمسيه في بنبان عند اسوان. ايوه لسه لازم تتحول وتتخلص من الكربون. الاقتصاد الاخضر اساسه انك تتخلص من الكربون. هو ده الاقتصاد الاخضر. انك تتخلص من الكربون بانك تستعمل الطاقه المتجدده. اما تتخلص من الكربون هيبقى عندنا طاقه نظيفه، هيبقى عندنا ما فيش السحابه السوداء، مش هيبقى فيه كل الاعراض اللي احنا عايشينها دي بما فيها القمامه بما فيها كل الكلام ده. فحضرتك الاقتصاد الاخضر ده جزء مهم جدا ان احنا نتخلص من الكربون. فحضرتك يعني مهم جدا. يعني مثلا المغرب عامله اكبر محطه طاقه شمسيه في العالم وبتصدر الكهرباء لاوروبا. ده محطه الطاقه الشمسيه. نعم. مش وقود احفوري ده خالص. خالص. وايضا السعوديه عامله اكبر محطه لتنقية ماء البحر من الطاقة الشمسية في العالم برضو على الخليج. أيوة. فإذا احنا ممكن نحول هذه الطاقة الأحفورية. على فكرة الطاقة الأحفورية دي الوقود الحفري ده مهم جدا وخسارة يقال انه قرب ينتهي يعني. بس خسارة ان احنا بنحرقه. احنا محتاجينه في انتاج البلاستيكات في الصناعة. لكن احنا بنحرقه في بنزين وهو كل كده خسارة. هو مهم جدا في الرقائق المعدن التكنولوجية وكل الكلام ده. فاحنا لازم نحافظ على ما بتبقى من البترول عشان نستخدمه في الصناعات بتاعتنا مش في حرقه. واحنا دلوقتي بنحرقه. وهو وده احنا يعني هو قيمته اكبر من الحرق. طب دكتور يعني مدى صحة ما قيل وقت انتشار جائحة كورونا في موجاتها الأولى والثانية وربما الثالثة
من ان ثقب الاوزون التحم مرة اخرى، لان النشاط الصناعي في الدول الكبرى قل الى اقل درجة ممكنة. الكلام ده صحيح ولا يعني حضرتك السنه اللي فاتت احنا كلنا هنا شفنا حتى مصر يعني في بعد الثلاث اربع شهور الاغلاق اللي كانوا موجودين بصراحه كانت البيئه وكانت الدنيا نظيفه جدا. ممكن ما كان الجو حلو ويمكن حضرتك ما تشوفش السحابه السوداء دي. فده حقيقي، لان اللي بيطلع اللي بيفتح الاوزون ده اللي هو الهيدروفلورو كربون اللي هي الغاز اللي بنحطه في المكيفات فيطلع يفتح ثقب الاوزون. فلما قل استخدام هذا المنتج اللي هو الهيدروفلورو كربون ده ادى الى اغلاق فعلا والى التحام وسلامه. ده 4 شهور حضرتك. احنا لازم يعني تجربه كورونا كان ليها فايده كبيره جدا، ان الطبيعه اعادت نفسها. اعادت يعني زي ما بيقولوا المحنه في بعض تفاصيلها فيها منحه يعني. ده جدال بلا جدال. حضرتك فعلا البيئه تعافت نسبيا في ال4-5 شهور في العالم كله، مش بس في مصر. طب كيف يمكن في مسألة التمويل تقسيم الأعباء تقسيما عادلا بين الدول الكبرى والدول الصغرى؟ لأن ما يقال أن الدول الكبرى بترفض أنها تدفع تكاليف الحفاظ على البيئة. هم بيكلموا حلو قوي، لكن وقت الدفع والتنفيذ يقول لك ماليش دعوة. أعتقد دلوقتي في تمويل من الدول الكبرى في حدود ال100 مليار دولار للدول اللي هي الدول الصغيرة يعني، عشان تغيير نمط الاستهلاك والتحول الى الاقتصاد الاخضر او التحول الى تقليل استخدام الكربون. يعني اعتقد في تمويل من يعني كل الدول الكبرى بتتعاون وبتعمل في برنامج في الامم المتحده، واعتقد كان بناء على اتفاقيه المناخ سنه 2015 يعني. واظن في 100 مليار دولار للدول كلها اللي هي الدول الصغيره يعني، حتى تتخلص من اعباء الكربون يعني. اعتقد ده يجب كل من هنا يعني قبل ما تساعدنا الدول الكبرى علينا ان احنا نتخلص من كل الصناعات اللي جايه يعني. كل المشاريع القادمه يجب ان لا تبقى ما فيهاش اي كربون. يعني ما يقال ان الدول الكبرى حرمت عندها صناعات السيراميك، الاسمنت، ويعني اكتفت ان تكون هذه الصناعات والمصانع في دول العالم الثالث. طب احنا دلوقتي واحنا عندنا الصناعات دي يعني بيعمل فيها قطاع كبير من الناس، كيف نحافظ على البيئة واحنا عندنا صناعات شديدة التلويث للبيئة؟ بص حضرتك، لازم تاخد معايير معينة عشان ما تخليش هذه الصناعات في صناعات السيراميك كمان. ايوه، لا تاخد معايير معينة عشان ما تخليهاش تبقى تبعث انبعاثات حرارية تدمر البيئة. ده مهم جدا. لازم، ما هو ده حضرتك القوانين اللي احنا لازم نسنها ونمنع. ما هو دي المشكله، ما بقول لحضرتك لسه الشركات، ما هي الشركات كلها هي مشكله. هي مشكله ايه؟ شركه الاقتصاد عايز اكسب وما ادفعش تكاليف. بالظبط كده. زي في قول كده بقى polluters should pay. اللي بيلوث هو اللي لازم يدفع اكتر من اللي ما بيلوث. طب قصه الفلاتر اللي تركب على المداخن دي غاليه قوي للدرجه دي؟ هو مش بس فلاتر، طرق الانتاج نفسها. طرق الانتاج ازاي يا دكتور؟ في طرق يعني انت بتطلع سيراميك بطريقه معينه، فده بيؤدي الى ايه؟ حاجه في لا ممكن تطلعها بطريقه ثانيه بس مكلفه شويه. وطبعا هو مش هيحب كده يعني. هو حضرتك ده احنا ما قلناش انه تدريجي ونتخلص منه، ده لصالح البشريه وصالح المجتمعات المحليه، ده مهم جدا. طب كلمه اخيره حتى نختتم الحلقه يعني كلمه يكون فيها العلاج والدواء لقصة تلوث البيئة. حضرتك لازم كل مؤسسات المجتمع تعرف ان هذا خطير. حتى وجود سيارة فقط بتطلع كربون. لازم كل مؤسسة المجتمع ومؤسسة المجتمع بالوعي عن طريق التعليم وعن طريق الإعلام تعرف هذا الموضوع. واي زي ما الدكتور كفافي ان احنا يبقى في العصا والجزره، كل من يتسبب في تدمير البيئه او يعني التاثير عليها نتخلص نعاقبه، ونساعد الناس كلها. احنا نساعد مش بس عقاب، احنا نساعد الناس عن طريق الاقتصاد، ان احنا نمولهم عن طريق البنوك، عن طريق نعم. كل الكلام ده بقروض ميسره. طب وماذا عن قروض ميسره موجهه للاقتصاد الاخضر؟ نعم. طب ماذا عن الجزء الدولي؟ ماذا ينبغي على الدول الكبرى ان تفعل؟
لا الدول الكبرى حضرتك دلوقتي، ما هو احنا قلنا ان امريكا رجعت، لما رجعت عارفه اهميه الموضوع. ما اعتقدش ان اي رئيس تاني هيجي هيغير الموضوع ده، لان ده في صالح امريكا اساسا. ونفس الحكايه الصين، حضرتك لو شفت الصين 2060 هتتحول انها تبقى عندها متعادله كربونيا وتطلع زيرو كربون في الجو. يعني حضرتك الصين اللي عندها صناعات رهيبه يعني طبعا بقول لحضرتك نتيجه للامراض والسرطانات اللي موجوده، فده هتتخلص منه ان شاء الله على 2060 ان شاء الله. انا بشكر حضرتك شكر جزيل دكتور هاني عبد السلام، استاذ البيئه والبيولوجيا البحريه كليه العلوم جامعه بنها، نورتنا. شكرا موصول لكم مشاهدينا في كل مكان، نلقاكم دائما على خير ان شاء الله، في امان الله.